شركة نغم ميديا للإنتاج والتوزيع الفني تقدم حصريا. معلش شو ما صار يبقى النصر إلنا، واستشهدوا الأحرار والملأى في الجنة. معلش شو ما صار يبقى النصر إلنا، واستشهدوا الأحرار والملأى في الجنة. سوريا في عيني والعز عجبيني، بكرة الفجر بيطل والفرحة تجمعنا. سوريا في عيني والعز عجبيني، بكرة الفجر بيطل والفرحة تجمعنا. سوريا في عيني والعز عجبيني. معلش شو ما صار يبقى النصر إلنا، واستشهدوا الأحرار والملأى في الجنة. معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار. نغم طلعت وصرخت نار نحمي كرامتنا، لو دمروها النار رسمنا عزتنا. لو طالت الأيام وبكيت معاها سلام، يبقى لنا رب البيت يحفظ عروبتنا. لو طالت الأيام بكيت معاها سلام، يبقى لنا رب البيت يحفظ عروبتنا. لو طالت الأيام وبكيت معاها سلام. معلش شو ما صار يبقى النصر إلنا، واستشهدوا الأحرار والملأى في الجنة. معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار. سوريا صاحت يا شعبي لا تدمع، خلي الأمل بالله لابد ما نرجع. والراس المية بتنادي حرية، قسما برب البيت لله ثورتنا. والراس المية بتنادي حرية، قسما برب البيت لله ثورتنا. والراس المية بتنادي حرية. معلش شو ما صار يبقى النصر إلنا، واستشهد الأحرار والملأى في الجنة. معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار، معلش شو صار سوريا زي النار. نغم ميديا.